سلام غزالاتي، نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. بالنسبه للفيديو تاع اليوم غادي نقادو فيه كيكه بكريمه الحامض اللي كتجي رائعه، وغادي نقادو ايضا كوزاميه بالكفته اللي كتجي معلكه وخطيره. ندوزو للمقادير. بالنسبه للمقادير عندي 7 المعالق ديال الدقيق ابيض، عندي 2 بيضات، عندي 7 المعالق ديال الزيت، معلقه كبيره ديال الخل، فاني، 3 المعالق كبار تاع العسل، 4 المعالق ديال الحامض، و 3 المعالق ديال الحليب، 2 معالق تاع الكوك، وخماره وحده. بالنسبه للكريمه عندي كاس ديال الحامض، نص كاس ديال الحليب، فاني، 2 معالق كبار تاع النشا، 2 معالق كبار ديال العسل، بيضه، معلقه كبيره ديال الزبده. في اناء كناخذ البيض، كنزيدو الفاني، كنزيد العسل، كنخلطو مزيان، وكنزيد الزيت، كنزيد الحليب الحامض، وكنزيد الكوك، وكنخلط العناصر كله. من بعد كنزيد الدقيق. بالنسبه للعجينه راه كتكون شويه ثقيله، صافي كنخلطو مزيان حتى كيتجانسوا دوك العناصر كاملين. كنزيد الخماره، من بعد كنكملوا التخلاطه ديالنا مزيان، وكنزيد المعلقه ديال الخل. بالنسبه لهاد المعلقه ديال الخل هي لا تخلينا الكيكه يجي هشيش. صافي هنا كنخوي الخليط ديالي في المول. انا عندي هنا المول ديال الكرانيت ما كندهنوش. كنخوي داك الخليط كامل كنوزعوه على المول ديال الكيكه. صافي كنضربوا واحد 2 ضربات هكا باش كيحيدوا منه دوك الفقاعات وداك الهواء اللي تيكون داخل في الكيكه. بالنسبه للفران عندي مسخنه على 180 درجه لمده 20 دقيقه. ندوزو للكريمه، كندير الفاني، كنزيد لها العسل، كنزيد النشا، كنزيد البيض، كنطرب مزيان حتى كيتخلطوا هاد العناصر كتخلط النشا مع البيض مزيان، ما كتبقاش دوك التكتلات. كنزيدو الحامض، وكنزيدو الحليب، صافي كنخلطوه وكنديروه على في كاسرونه على نار مهيله بدون توقف عن التحريك. كنبقى نحرك في هذاك الخليط في الكريمه ديالي مزيان. من بعد ما كتعقد لينا الكريمه كنزيدو لها الشوكولاط، وكنزيدو معلقه ديال الزبده. صافي هنا كتكون الكيكه ديالنا طابت. كنزيد ليها الكريمه وكنقادها على الوجه ديالها كامل. بالنسبه للكوزاميه عندي هنايا بطاطا فريت زلقتها نسلقها مع الخل قسمها على جوج، عندي فخوماج ساندويتش، عندي الزيت، الملح، البزار، بصله صغيره، عندي تقريبا هنا واحد 150 غرام ديال الكفته. بالنسبه للبسوس بيجامل عندي 4 ديال الحليب، كوزه، الزبده، معلقه كبيره ديال الزبده، ومعلقه كبيره ديال الدقيق، وشويه د الفرماج. كناخذ مقله كندير فيها الزيت، كنضيف البصله، كنزيد شويه د الملح، شويه د البزار. صافي كنحركها وكنغطيها كنخليها شويه تدبل. من بعد ما دبلات البصله كنزيد لها الكفته،
صافي كنستمر في التحريك حتى كتفتت ديك الكفته كامله. صافي هنا من بعد ما طابت ليا الكفته وتشحرات مزيان نشفات من الماء، كناخذ مقله كندير ليها الزيت، ملي كتسخن الزيت كنبدا نرمي الفريت. كنضيف الزبده كنخليها تذوب، من بعد ما كتذوب الزبده كنزيد الدقيق. صافي كنبقى نخلطها وكنبقى نزيد الحليب تدريجيا حتى كتعقد ليا الكريمه ديالي. كنزيد البزار، شويه د الكوزه، صافي من بعد ما كطيب كنزيد الفرماج ساندويتش. انا هنايا بالنسبه لهاد كوزاميه غادي ندير 3، درت 3 ديال الفرماج ساندويتش. صافي كنستمر في التحريك وكنزيد شويه د الملح. كناخذ ليمون كندير فيه لاصوص بيشاميل، كندير الفريت، كندير الكفته، كنعاود ندير صوص بيشاميل من الفوق، صافي كندير الفرماج. صافي حتى كنكملهم كاملين. هنا من بعد ما كنكملهم كاملين كندخلهم الفران اللي تيكون سخون. صافي كنخليهم يطيبوا تقريبا واحد 10 دقائق، من بعد كنهبطهم لتحت كيتحمروا حيت اصلا ديجا راه كلشي طايب. هذا الشكل ديالها من بعد ما خرجتها من الفران كتجي رائعه وكتجي معلكه من الداخل. هذا هو الشكل تاع الكيكه من بعد ما كملتها في التزيين. زوقتها من الجناب بالكوك ودرت لها شويه تاع البيبي شوكولا في الابيض. صدقوني كتجي اكثر من رائعه وهشيشه. نتمنى الوصفات تاع اليوم يعجبوكم ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله، وما تنساونيش من لايك ومن الاشتراك.